قلبي وداويك وابسل يا نور العين الدموع التمرت بيك. قال خي زينب ردي يا اختي الخيمة، قال تحلق الخيم يا حسين ما خلى للحال، حلق الخيم يا حسين ما خلى للحال، وحريمكم تيحقيل فقد الرجال، والله ما ظل يجلد لركوب الجمال ركوب المطية والسفر ينحل القوة الخاطر. الله يا أهلي الكوفة ارحمونا لا تدخلون خيامنا ولا تروعونا، نسوان ما عدنا محامي يرحم الحال، تدري حرام من غير والي متقطع البير، والشام يا ابن امي علينا درب بعيد، ومشي الحرام بالليل فوق الهزيل المجيد، ولا عسرة النوق المحامل لازم تبيل، ومحمل سكينة لو تزلزل من يجيله، ولو طاح من ودنه طفيل ياهون يشيله، يحاد الحرام ترويه عليه بريت غليله، المار الاكبر ما نطع للرجاجيل، ويله ومصيبة وسيدة نادي ابو فاضل عباس خويا من المدينة بدمتك جيت، ولاجلك ولاجل حسين عشت الوطن والبيت، ويا قصه الكربله ومني تبريت، بعدو سهم مني وبليتوني بالعيال، تدبين وانا على الشريعه مجدليني، ولا تنظرين الحال جسمي تعدريني، قال اشهد رجماشي ومجهزيني، قالت يا خويا الجنازة تموي رجال، وتلدي يا خويا بالنسيم الشيل شيال، ودري يا خويا بالنسيم ما تحفر القبور. اللهم صل على محمد وآل محمد، السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا من رسول الله، ما خاب والله من تمسك بكم أمني، والله من نجا والتجا إليكم سادتي، فنفوز والله فوزا عظيما، الليل جمحهم وقال الليل ممدود، الليل جمحهم وقال الليل ممدود، روحوا ولا في القوم غير أبد مكسور، دارهم بين دار تسود، فلي صباح العيد يوم ما ادري، الامر علينا كلنا من قوم يا حسين، واحنا
طلعتنا بمخيمة وانت لنعمود وبرواحنا نفديك يا غاية المقصود وانت طلعلون انتجك النافيك والله يا ابو السجاد ما فارق جمالك روحي ومالي والاهيل كلها في ذلك وكل شيعتك تفنى ولا تهتك عيالك والتفت لاصحابه ودمعت يهله قال لي يا بنسان الحرام كلكم السمعون وباشر بالغركة يطور الحرام والكون لكم سادتنا بني هاشم يحملون إلا عضب مال بني كنا سويه قال لي البطل عباس ما ترضاش يا ابني المطلوب اخونا والحرام كلها حرمني لو طار نار الحرام يتقدم علمني العلم بيدي واخوتي مشوف قال لي شهد حسين يا ظنوة الكرار خلا يا اخوي قدامنا تفوت الانصار منا ومنهم يا الاخوت تتقصف اعمار باقي النار الظل وضارنا خليه قال لي يا عمي لا تجر خصام الحسين انا لحمل على العسكر وخلي الجيش شطرين وحياة ابويا المرتضى عامر الكونين لذي بني سفيان كل بيت معزيه اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم اغفر لنا ولآبائنا وللمؤمنين والمؤمنات اللهم لا تنعم همًا إلا غفرته ولا همًا إلا فرجته ولا مكروهًا إلا صرفته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم اغفر لنا ولآبائنا وللمؤمنين والمؤمنات اللهم ارحمنا بالحسين وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من بنيه اللهم ارزقنا زيارتهم في الآخر شفاعتهم والبراءة من أعدائهم والممات على ولايتهم يا كريم.